بص، هو من غير الدخول في تفاصيل احنا كده كده هنحكيها في الحلقة. احنا النهاردة جايين نتكلم عن اكتر لاعب مظلوم انت ممكن تشوفه في حياتك، وطبعا الناس اللي حضرته عارفة الكلام ده، وطبعا الناس اللي مش عارفاه فالحلقة دي اساسا معمولة ليك ولكل واحد ما يعرفش مسيرة ديريك كاوت بشكل كامل. ديريك كاوت كان من مواليد هولندا سنة 80، بدايته بقى كانت في ناشئين نادي كويك بويز سنة 86، واستمر في التدرج مع مراحل الفريق لحد ما تصعد للفريق الاول في مارس 98، يعني قبل نهاية الموسم بشهرين. ومعروف طبعا ان الوقت ده بيبقى وقت الحسم في الموسم الكروي، يعني الاوقات دي بتكون محتاجة شخصية قوية، وده بقى اللي بان على ديريك كاوت بعد ما شارك في 6 مباريات قدر يسجل فيهم 3 اهداف، والانطلاقه دي تكون سبب في ان نادي اوتراخت الهولندي ما يستناش عليه ويطلب انضمامه، وفعلا تتم الصفقه وموسم 98 99 يكون الاول له مع النادي. والبدايه كانت مبشره جدا لدرجه انه شارك في 29 مباراه، وعلى الرغم من انه شارك في 4 مراكز مختلفه الا انه قدر يسجل 5 اهداف ويصنع هدفين، وعشان في الموسم اللي بعده يظهر تطور ملحوظ في مستواه لدرجه انه شارك في 37 مباراه سجل فيهم 9 اهداف وصنع 2، وده جميل وكل حاجه. انما الاجمل بقى كان في الموسم اللي بعده، الموسم اللي ديريك شارك في 32 مباراه فيه، ولكن المره دي قدر يسجل 13 هدف ويصنع 2، والارقام دي كانت من اهم الاسباب في وصول النادي للمركز الخامس واللي بيها يشارك في البطولات الاوروبيه الموسم اللي جاي. وعلى سيره الموسم اللي جاي بقى واللي فيه ديريك شارك في 38 مباراه وسجل 8 اهداف، ولكن المره دي صنع 11 هدف، وهنا بقى بان عليه ان كل ما ياخد فرص اكتر بيتالق وبيقدر يسجل اكتر. ولكن الحته اللي كانت ناقصاه هو الثبات في مركز واحد بمهام ثابته عشان تقدر تحكم عليه بشكل كامل. وفعلا في موسم 2002 2003 المدرب يقرر يثبته في مركز المهاجم الصريح، والنتيجه لده هو انفجاره بعد ما شارك في 38 مباراه سجل فيهم 21 هدف وصنع 7. لا ومش بس كده، ده كمان قدر يسجل في 5 مباريات متتاليه ويكون ثالث هدافين الدوري، وده جميل وكل حاجه. ولكن الاجمل بقى هو دوره في كاس هولندا، البطوله اللي فيها ديريك قدم اداء كبير جدا وقدر يكون من اهم الاسباب في صعود الفريق لحد مواجهه فاينورد في النهائي، في المباراه اللي تالق فيها ديريك كاوت وسجل هدف الفوز على فاينورد، واللي بيه يتوج اوتراخت بكاس هولندا لاول مره من 18 سنه. وبالمناسبه اوتراخت في تاريخه الى الان فاز ب4 بطولات بس، يعني فوز كاوت بالكاس معاهم ده معناه ان هو فاز بربع بطولات النادي في تاريخه. ما علينا، المهم بعدها ديريك يفوز بلاعب الموسم في اوتراخت وده مهم وكل حاجه، ولكن الاهم بقى هو ان بعد تالقه ضد فاينورد مش بس في مباراه الكاس لا كمان في مباراه الدوري النادي يقرر يتعاقد معاه بمقابل مليون يورو، وفعلا تتم الصفقه وموسم 2003 2004 يكون الاول له في فاينورد، واللي بداوا بمشاركه في 38 مباراه وسجل 21 هدف وصنع 11، ويقدر يكون تاني هدافين الدوري، واللي بيها يكون احد اسباب وصول فاينورد للمركز الثالث في الدوري. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي ديريك انفجر فيه حرفيا وقدم اقوى نسخه له بعد ما قدر يشارك في 43 مباراه وسجل فيهم 34 هدف وصنع 16، يعني تسبب في 50 هدف في 43 مباراه، وده رقم اعجازي بكل المقاييس. والنتيجه لده انه يكون هداف الدوري، ولكن ساعتها تسجيله نص اهداف الفريق ما يكونش كافي، وبرضه فاينورد ينهي الدوري في المركز الرابع. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده واللي فيه كاوت شارك في مركز الجناح اليمين، والنتيجه لده هو المشاركه في 37 مباراه سجل فيهم 25 هدف وصنع 19 عشان تكون المره الثانيه اللي فيها يتسبب في اهداف اكتر من عدد مشاركاته. والنتيجه لده انه يكون ثاني هدافين الدوري بعد هونتلر، وفاينورد ينهي الدوري في المركز الثالث. وهنا بقى الكلام بقى كتير والصحف بدات تتكلم على ان ديريك كاوت عنده عروض من نيوكاسل وليفربول، والنتيجه لده ان كاوت يطلع بتصريح انه سعيد مع فاينورد ولكن يتمنى المشاركه في الدوريات الكبرى. وطبعا التصريح ده يكون سبب في ان ليفربول يطلب انضمامه بعد ما قرر يدفع ما يقرب من 18 مليون يورو مقابل التعاقد مع صاحب ال 26 عام. وفعلا تتم الصفقه وموسم 2006 2007 يكون الاول له مع ليفربول، في الموسم اللي كاوت قدر يشارك فيه في 48 مباراه، وعلى الرغم من انه لعب في اكتر من مركز الا انه قدر يسجل 14 هدف وصنع 4، ودي ارقام كويسه جدا في اول سنه ليك في اقوى دوري في العالم. ولكن ساعتها ليفربول يبدا الموسم بالتتويج بالسوبر الانجليزي بعد الفوز على تشيلسي بهدفين لهدف، وبعدها ليفربول ينهي الدوري في المركز الثالث، وكل ده صعب وكل حاجه. انما الاصعب بقى كان في مشوار ليفربول في دوري الابطال، البطوله اللي فيها ديريك تالق وقدر يكون من اهم الاسباب في وصول ليفربول للنهائي، وتحديدا بعد ما صنع هدفين الفوز على ايندهوفن واللي بيهم يستمر ليفربول لحد مواجهه اي سي ميلان في النهائي في المباراه اللي كانت اول مواجهه للفريقين بعد نهائي اسطنبول الشهير. والطبيعي طبعا ان حافز ميلان كان اعلى في انه يرد اعتباره بعد الريمونتادا التاريخيه اللي عملها عليه ليفربول، وفعلا يقدر يفوز بهدفين لهدف ويكون ديريك هو اللي سجل هدف في ليفربول الوحيد ويتوج ميلان بدوري الابطال. وعلى الرغم من خيبه الامل الا ان ديريك كاوت ساعتها يفوز بجائزه افضل لاعب في هولندا، عشان بعدها يبدا الموسم اللي بعده بمشاركه في 48 مباراه وتسجيل 11 هدف وصناعه زيهم، ولكن كل ده يكون دون نتيجه بعد ما ليفربول ينهي الدوري في المركز الرابع. وحتى في دوري الابطال بعد ما ديريك قدر يسجل في بورتو ومارسيليا والانتر وارسنال وتشيلسي، برضه ليفربول يخرج من سيمي فاينال البطوله ضد تشيلسي، ولكن القصه الحزينه ما انتهتش على كده. بعدها تجيله استدعاء من المنتخب في يورو 2008، البطوله اللي فيها حصل شيء غريب جدا، وهو ان بدايه المنتخب الهولندي كانت بالفوز على ايطاليا بثلاثيه وديريك كان صنع هدفين، وبعدها الفوز على فرنسا وكاوت كان سجل هدف، وبعدها يفوز على رومانيا عشان يكون حقق العلامه الكامله بعد ما قدر يفوز على عمالقه اوروبا.
اوروبا، وطبعا يصعد لمواجهه روسيا. يقوم ايه اللي حصل؟ ايوه زي ما جه في دماغك بالظبط، انه يخرج بعد الخساره من المنتخب الروسي. منتخب عجيب الصراحه. ما علينا. المهم بعدها ديريك كاوت يبدا موسم 2008 2009 بالمشاركه في 51 مباراه وتسجيل 15 هدف وصناعه 11. ولكن الموسم ده كان قريب جدا من الفوز بالدوري، ولكن المان يونايتد ساعتها يحسمها، عشان في الموسم اللي بعده كاوت يبدا الموسم بالمشاركه في 53 مباراه وتسجيل 11 هدف وصناعه 5. ولكن ساعتها ليفربول ينهي الدوري في المركز السابع، وده صعب جدا وكل حاجه. ولكن الاصعب بقى هو استدعائه للمنتخب في كاس العالم 2010، البطوله اللي فيها هولندا عمل اداء من افضل اداءاته اللي قدمها في التاريخ. وطبعا ديريك يكون احد الاسباب في كده، وتحديدا بعد ما قدر يسجل في الفوز على الدنمارك في المباراه الافتتاحيه، وبعدها يصنع هدف الفوز على سلوفاكيا، وبعدها يصنع هدف الفوز على البرازيل في ربع النهائي، وبعدها يصنع هدف الفوز على الاوروجواي في قبل النهائي عشان يصعد لمواجهه اسبانيا في النهائي في المباراه اللي كانت قريبه جدا من هولندا. ولكن ضعف شخصيه روبن مع تفوق كاسياس يساعد الاسبان في الحفاظ على شباكهم حتى الوقت الحاسم اللي كان على اقدام انيستا، وبوم هدف البطوله في وقت من اصعب الاوقات على الهولنديين بعد ما خسروا النهائي الثالث في تاريخهم. ولو حابب تعرف اكتر عن البطوله دي كنا اتكلمنا عنها بشكل ادق في حلقه ارين روبن وسيسك فابريجاس، هتلاقيهم في القناه. ما علينا. المهم ساعتها ديريك كاوت يفوز بافضل صانع العاب في البطوله بعد ما صنع 3 اهداف، عشان بعدها يرجع يبدا الموسم اللي بعده بالمشاركه في 41 مباراه وتسجيل 15 هدف وصناعه 8. وخد بالك الارقام دي وهو اتصاب 3 اصابات في الموسم ده، مره في الكتف ومرتين في الانكل، واللي تسببوا في غيابه اكتر من شهرين. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده واللي فيه ديريك كاوت شارك في 44 مباراه وسجل 5 اهداف وصنع 2. ولقيت الارقام دي تبان قليله، ولكن قيمتها كانت كبيره جدا، وخصوصا لما تعرف ان ديريك كاوت كان احد اسباب وصول ليفربول لنهائي الاف اي كاب، وتحديدا بعد تسجيله هدف في الفوز على اليونايتد في وقت القاتل، واللي بيها يستمر ليفربول لحد مواجهه تشيلسي في النهائي. ولكن ثنائيه راميريز ودروجبا تهدي اللقب لتشيلسي. لا استنى، ده ديريك كاوت ما سكتش على كده، ده بعدها راح سجل هدف الفوز على بولتون في كاس الرابطه، واللي بيها برضه ليفربول يستمر لحد مواجهه كارديف سيتي في النهائي في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول للاكسترا تايم، عشان يجي ديريك كاوت يسجل هدف التقدم وتستمر المباراه لحد الدقيقه الاخيره، وهوب كارديف يسجل التعادل، وبعدها يروح لركلات الترجيح، واللي بيها اخيرا تبتسم المستديره لليفربول ويفوز باول بطوله له بعد غياب 5 سنين عن التتويج بالالقاب. ولكن مع نهايه الموسم على غير المتوقع يفوجئ باعلان رسمي من فنار البخشه بانضمام ديريك كاوت، وفعلا يتم انتقاله موسم 2012 2013 يكون الاول له في تركيا في الموسم اللي بدا بمشاركه في 56 مباراه وتسجيل 17 هدف وصناعه 15. وتالقه ده يخليه واحد من اهم الاسباب في فوز فنار البخشه بكاس تركيا، وده مهم وكل حاجه. ولكن الاهم بقى دوره مع النادي في اليوروبا ليج، واللي بيه يكون واحد من اهم الاسباب في وصول النادي اللي قبل النهائي، وتحديدا بعد ما قدر يسجل في الفوز على بروسيا مونشن جلادباخ، وبعدها يسجل في الفوز على AEL، ويكملها بالتسجيل في فوز على لاتسيو في ربع النهائي عشان يصعد لمواجهه بنفيكا في قبل النهائي. وعلى الرغم من انه سجل الا ان بنفيكا يفوز ويقصو فنار البخشه. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه ديريك بدا بمشاركه في 37 مباراه وسجل 10 اهداف وصنع 8، واللي بيه يكون احد اسباب فوز فنار البخشه بالدوري. ولكن ساعتها مع نهايه الموسم تجي له استدعاء من المنتخب في كاس العالم 2014، البطوله اللي فيها ديريك ما كانش ليه دور كبير، ولكن مشاركته كاساسي تخليه سبب من اسباب وصول هولندا للمركز الثالث بعد الفوز على البرازيل بثلاثيه. وكنا اتكلمنا عن البطوله دي بشكل ادق في حلقه اوزيل واجويرو، هتلاقيهم في القناه. ما علينا. المهم كاوت يرجع يبدا موسم 2014 2015 مع فنار البخشه بمشاركه في 37 مباراه وتسجيل 10 اهداف وصناعه 5، واللي بيهم يكون احد اسباب فوز فنار البخشه بالسوبر التركي، ولكن ساعتها يخسر الدوري. ويجي بقى مع نهايه الموسم يقرر العوده لفريقه القديم وهو فاينورد، وفعلا موسم 2015 2016 يكون موسم العوده، واللي فيه كاوت شارك في 38 مباراه وسجل 23 هدف وصنع 5. ولكن بغض النظر عن ارقامه اداؤه كان يوحي ان هو لاعب لا يتجاوز ال 25 سنه، وده اللي يخليه واحد من اسباب فوز فاينورد بكاس هولندا بعد الفوز على ناديه القديم هو اوتراخت في النهائي بهدفين لهدف، وهو بقى كان صنع هدف في المباراه دي، وده جميل وكل حاجه. ولكن الاجمل بقى هو الموسم اللي بعده، والجميل هنا مش لانه سجل 15 هدف وصنع 6، ولكن عشان دوره الكبير في الدوري في موسم من اقوى المواسم التنافسيه بعد ما استمر فرق النقاط بين فاينورد واياكس لحد الجوله الاخيره. وساعتها فاينورد لازم يكسب علشان يفوز بالدوري، والبطوله بالنسبه للجماهير حياه او موت، وخصوصا انهم بقالهم 18 سنه ما فازوش بالدوري، ومباراه زي دي هتكون صعبه حتى لو بتلاعب فريق هابط. وطبعا ديريك كاوت عارف الكلام ده، والنتيجه لده انه يبدا المباراه بضغط قوي وهوب في الثواني الاولى يسجل الهدف الاول. يسكت بقى؟ لا طبعا، بعدها ب 12 دقيقه يسجل الهدف الثاني. وطبعا هو عمل كده لانه عارف ان مباراه زي دي ايا كان قوه او ضعف المنافس ممكن تضيع بسوء خبره من اللعيبه الصغيره، فقرر انه يسعى وربنا كرمه وكمل وسجل الهدف الثالث، واللي بيه ضمن فاينورد التتويج باللقب بعد غياب 18 سنه. وطبعا بعد العظمه دي قرر يرجع نادي النشأة كشيء من الدعم وكده، وساعتها يبدا الموسم بمشاركه في 3 مباريات مع كويك بويز، وبعدها يقرر الاعتزال بعد ما وصل لسن 38 وبعد ما قدم مسيره في قمه الاخلاص المهني، واللي بيها يستحق يكون واحد من اهم اللعيبه في تاريخ الكره الاوروبيه. وده اللي ياخدنا لارقامه، واللي فيها شارك مع الانديه في 787 مباراه ما بين الدوري الانجليزي والهولندي والتركي، واللي سجل فيهم 282 هدف وصنع 150، وفاز فيهم مع ليفربول بكاس الرابطه ومرتين السوبر الانجليزي، ومع فنار البخشه بالدوري والكاس والسوبر، ومع فاينورد بالدوري ومرتين كاس هولندا منهم مره مع اوتراخت، وده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع المنتخب واللي تتمثل في 104 مباراه وتسجيل 23 هدف وصناعه 20، ووصوله لوصافه كاس العالم في 2010 والمركز الثالث في 2014. وبس يا سيدي، وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم
هنتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.